Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. المهم لقيت راسي ستريسي في الخدمه دونك في هاد لا فيديو هادي لا جيت مبريباري ان تي. قلت غادي نحبس القهوه هاد اليومين هادي حيت ملي كنشربها بزاف كنبدا نحس براسي كنغزل دوكو قلت اون بتيت تيزان هادي باش هادي تي نوار على bergamote et au citron aromatisé aux fleurs d'oranger. Ok, là on trouve d'abord. Oui. Je sais pas si ça relaxe, mais effet placebo, je serai relaxée. Donc là, je suis à J-1 à mon voyage. غنسافر غدا ان شاء الله. غادي نهبط الفاس مي فريمون جي ريان فوتو دونك ما درت حتى شي حاجه من الشيء اللي خاصني ندير اي جو كومونس ا ستريسي دوكو لقيتوني دابا غادي ندير ان بوتي ليستينغ تاع الحاجات اللي خاصني ندير لي تروك اللي خاصني نمشي نشري ولي تروك اللي خاصني نجمع اي لي تروك اوسي اللي خاصني نوجد دونك كوم سا غير باش نكلاسي لي زيدي ونعرف نقاد كل حاجه فوقاش غندير حيت ملي كنبقى كنقول عندي بزاف ما يدار وما كنديرش وكنبقى غير كنفكر في داكشي بزاف في التالي بالتالي en fait ça fait juste stress. Du coup d'abord je vais voir comme ça pour quantifier les choses نشوف شنو مازال لي et par ordre شنو خاص surtout que مازال لي en fait انا غنسافر غدا حتى 7 قبل الثلث ما عندي يلاه اليوم بالليل حيت غدا من الخدمه ان شاء الله نيشان لايروبور دونك لا زعما جو بو rien faire في la journée et une des choses importantes à faire هي انني نشوف الحوايج باش نتلاقى بكم في الميت اب حيت انا ما عنديش بلاك على فما كتكون عندي شي حاجه خاصني نمشي نشري حيت ديجا حوايج ديال البرد باقي ما هبطو مازال عندي حوايج ديال الصيف ولي تروك اللي شريت فريمون لبستهم وعاودت اي سي سور ملي غنجي نشوف شي حاجه يا اما غنلقاها في التصبين مازال خاصها تصبن يا اما بوف عارفه راسي ديك قلت غادي نمشي وغادي نشري. المهم هادشي اللي كاين لقيتني دابا غندير مون ليستينغ ونتلاقاو ان شاء الله ابري سيغمون في الليل ملي غنكون كنجمع ولا ملي غنكون عند زهره ولا شي حاجه. المهم سيدي هانتوما معنا pause déj. Bon, direction نقلبوا على شنو غناكلو هي اهم حاجه واول حاجه. عرفتي دابا عاد فكرت واحد الحاجه خاصني نمشي نشريها نيت في العشيه وصلتني وئام على الدغاجين ان فيت ديجا درت بزاف د السبلاص. لا بروميير شوز سي كو وئام كانت سلفتني لو ستيريليزاتور ديالها بور ستيريليزي البيبرون داكشي كامل راكم عارفين اي كنت دايره معاها غادي نصيفطو لها ونسيت تو سامبلومون حيت ليله ملي كتجي تصيفط شي حاجه ودابا عاد تفكرت واحد الكولي واحد اخر خاصني نديرو دونك ملي نسيت تو سامبلومون دوكو ما صيفتش الا البارح قلبت عليه قلت لما ديتي واحد ستيريليزاتور قلت لي فيه الكالكير وخاصو يتلاح دونك افيك لو ديميناجمون اون ا جوتي لو ستيريليزاتور اللي هو مازال خدام. Voilà, donc je dois acheter un nouveau stérilisateur. Mais bon, ça c'est pas la tâche ديال دابا. La tâche ديال دابا c'est autre chose. C'est ليلى خاصها تاكل وخاصها شي حاجه تكون حلوه فيها لا كريم ولا شي حاجه فيها الفرماج داي pour que ليلى se relaxe. Bon, j'ai l'impression que la vidéo va être stressée parce que je suis un petit peu stressée. Ces derniers temps, en fait, je suis stressée. Mais c'est quand tu as et tu as plein de choses à faire ou tu as le bzaf et tu as les filles à gérer ou du kchi kamel. Mais bon, ça arrive. Donc là, on va déstresser. Entre le rocher et le monséquin. Ouf. Fin de journée. عرفتي ونقول لكم واحد باش نعرف راسي انني زعما باش تعرفوني زعما فريمون انني سو تري اوكوبي سي كو خرجت لي الحلقه ديال المسلسل نهار الاثنين نهار الحد بالليل اي مازال ما لقيت الوقت باش نشوفها صافي 3 جوغ وانا كنعس 12 ونص الوحده البارح الوحده ونص مي باش نشوف المسلسل ما لقيتش دوكو هذا النهار والله حتى غنتفرج فيها باش غادي ديستريس حيت جي بوزوا انني ندير اي دايوغ جو بونس بها كنتفرج في المسلسلات بزاف باسكو سي كوم اون كور بور موا اي جو مي ريلاكس ان في سي واحد الوقيته اللي كنديكونيكتا لي ما كنفكر حتى شي حاجه اي صافي في انورميمون دو بيان بحال ما كنمشيو نديرو سبور ولا شي حاجه انا في نموسيتي ولا نموسيتي ميم با صالون وانا كنتفرج في مسلسل. بون دابا اون فا اتاكي لي زاشا بون قيد ديك شوف الورقه وسيت الورقه في البيرو دونك غنمشي نجيبها باش ما ننساش. انا اختاريت اللي عجبوني ديجا سا هاد لي بوندو بزاف لابسينهم اي j'ai jamais tenté mais on essaie avec la chemise. Bon, des talons rêves, je ne sais pas qu'est-ce que ça donne et hada en cuir. Bon, j'ai pris un M, je sais que le cuir qui est le sac. Bon, de retour le dalle et les devoirs, je suis
La Pinot. La Pinot. Et en fait, on est en train de travailler les maths. Je sais pas. المهم هذه سي حنا في المغرب ما كنقراوش بحال هكا. C'est tout à fait différent باش نتعلموا la soustraction ولا 36. Oui, on avait dit. Ah oui, voilà. Ou là نتعلموا هكاك plus pour les enfants, mais je vais essayer de vous montrer parce que je trouve que c'est très intéressant. Attendez ورقة إيناس. Une feuille. Une feuille. Alors هذاك papier. أنا je vais vous montrer le principe c'est quoi. باش تعلموا ولادكم يحسبوا. Mais j'ai une feuille dans mon cartable. C'est pas grave. أنا غير باش غنوري دغيا. Donc par exemple بحال دابا غادي نقولوا غنديروا هنايا غنبقى نقادو الكاميرا غادي نديروا 59 plus 7. Donc كيفاش غادي ديروا يحسبوها. دونك اول حاجه خاصنا نديروا دابا نقول لكم بالنيرلاندي ما غاديروش ما غتفهمونيش. دونك نديروا واحد اللعيبه تاع كاكاوات مي هذا بوغ افوار ان دونك فوالا دونك لا مي كنحاولوا نوصلوها للتينتال. تينتال ça veut dire un nombre décimal 10. Non, le nombre suivant quand c'est le nombre plus. suivant. دونك هذاك باش نوصلوها للتينتال باش لو نومبر اللي من بعد اللي هو 60 خاصنا نديروا هنايا 1 ياك. Après, et c'est alors moi qui ça fais et pour ça هي هذه 60 ياك. et غنجيو هنايا هاد السبعه حنا ديجا comment On doit faire ça. فوالا السبعه حنا ديجا زولنا منها واحد. دونك شحال بقات لنا باش نوصلوا للسبعه خاصنا بقى لنا 6. Et après, on va faire et si ça, on veut 60. le total c'est ça Ça plus ça. plus ça 66. 66. Moi, je fais pour le moins. J'adore le moins. tu adores le moins voilà. Ok, alors. Vous voyez donc ça vraiment c'est une logique اللي ما انا المهم ça m'a pris du temps باش نفهمها. et donc là كنعيطوا لهادو لي كاكاوات. Oui. et puis voilà يلا ديري le moins. Alors, je vais faire comme 59. Je vais faire la même chose. 59 شو تفاري moins 7 est égal. On fait la cacahuète. voilà Alors là, on doit enlever le tintal. Alors c'est 9. voilà on enlève le 9 باش نوصلوا لهذاك اللي قبل. ça veut dire باش نوصلوا ل 50. Ah oui, ça Ouais. marche pas avec ça. pourquoi ça marche pas avec ça? Parce que c'est plus que ça. ah oui alors fais Alors, on 10 par fait- exemple. 10 moins 10 plus 1. Alors là, vu qu'on a enlevé le 9, ça va y aller dans les 50. On va enlever 50 moins 1, ça fait 59. moins 1 50 moins 1 Inès 50 moins 1 ça fait Ah oui, 49. voilà. et alors المهم voilà c'est comme ça que هكا كنخدموا. et Il y a une autre façon que je connais. يلا المهم فوالا هادو لي دو فاسون اي فريمون زعما اللي بغيتو تخدموا مع فو زونفون زوينين بزاف. انا جو مرابيل حنا كنا كنديروا وحده فوق وحده راك عارفين هذيك كنكتبوا بحال دابا 10 زائد تحت منها وكنديروا 6 وديك الشيء فوالا. المهم باختصار غدا عندها امتحان اي كون فو سافي الا شونجي ديكول دونك دابا راه في كول جديده. اي ملي بدينا لاندي قالك عندها امتحان الاربعاء. حنا جالسين كنخدموا شاك جور سينو بحال شتيو ستيريليزاتور فين هو ها هو هذا راه كاين. الحوايج نتاع زاغا بقيت غير كنهز هز هز هز. عاد توتالو غنقيس وغنشوف شنو غادي يخصني. اي بي فوالا انتما. اي voici le dîner العشاء ديالنا ديال هاد النهار. دونك درت دي تاغلياتيل صوص بلانش افيك شاركوتري اي شامبينيون. دونك كان عندي شويه ديال الشامبينيون فري اي شامبينيون كونسيرف هكا كيعجبوني بحال هكا. صافي سي تري سامبل. كندير زبيده كندوز فيها الشامبينيون كنزيد عليها الشاركوتري كريم فريش بارميزون مليحه وليبزه وكنخليها فريمون كتعقد. ملي كتعقد كنزيد لي تاغلياتيل وكنعاود ندوزها فوق البوطه باش ديك لي تاغلياتيل كيشربوا لاصوص. اي فواسي يومي بصحتنا وراحتنا. اي الا شهيتكم ديزولي ولا كاينه شي وحده كتوحم تسمحي لي. بون ما جايينش باينين مزيان مي جو فو مونطر لو تروك اللي خديت قبيله من نجيو لهنا اللي خديت من زارا. هاد لي بوندو بحال هكا جي بوكو ايمي ça coûte 16 € et porter صراحه جاو زوينين ما جاوش خايبين. Donc là je suis en train de ranger la valise اللي كاينه un petit peu le vina partout que ce soit ici. يلاه ساليت دابا بالجميع. هذه 11 ديال الليل الكاميرا وجهها نسيتها. هذه 11 ديال الليل يلاه جمعت ما فاليز بقيت غير عمر ما غاديش دابا المشكله عندي ميزه فاست لوجيكمون غادي يكون ساطاش. Et
حيت انا ولا عندي الميزان في يدي غدا نكون في الايغوبور نقول لكم شحال يدي معايا هذا اون بوس غادي ندير فيه جوست التروك ديال البيسي باسكو جو سي بلان دو تروك اللي عندي في الشنطه اللي غادي تخرج دونك قلت با لابين ندير معايا شنطه وحده اخرى. سينون نمشيو نتفرجو في المسلسل ديالنا ديك اللعبه نتاع ربي كبير والله حتى غادي نشوفو. مازال الصح ديالي نجمعو ونجمع لي تروك هكا نتاع لاباي فوتو بيسي داكشي كامل. غنمشي نوريكم المسلسل اللي متبع واعر بزاف. بون هانتوما شوفوا الحوايج اللي غادي نمشي بهم غدا في الايغوبور اي كنتسناو لا سيري تبدا. اي زوينه بزاف هاد المسلسل سميتو تشوك تشوك ولا الطفل. ديزولي على لا لوميير هنايا دايرين واحد لا لوميير vous voyez ambiance زعما تاميزي. هذا مسلسل واعر بديتو الويكاند اي المهم تفرجت فيه جو بو دير تفرجت 7 الحلقات اونتر السبت والحد فريمون زوين. اليزي تبعوه سان فو لا بين. الو لي شيري صباح الخير لاباس عليكم كلشي لاباس. غنديروا واحد الفطور يكون شويه كوبيو شويه بزاف. دونك الفطور اللي ولا عندنا دائما اللي ولينا كنديروه دائما هو السيول ولا الخبز بالبيض ولا بير بيردو. بريفيري جادور ان فيت كيعجبوني انا لي فروي اللي تيكونوا جوتو اللي تيكون فيهم الماء. دونك كنقطعو الاناناسه اي هادي يمكن لي فريمون نقطعها وناكلها بوحدي زعما ما نحتاجش شي واحد يعاونني فيها ديك الساعه كنساليها ليها. وهادي باينه فيها جوتوز. بون بوغ اتر فرونش افون كنت كنتعذب ملي كنجي نقطع الاناناس خلي ما عرفتش شنو غادي نقطع ما عرفتش شنو غادي نقطع. مي ابري لقيت لاستوس كنقسمها سور دو. بيان سور خاص يكون سكين ناضي البنات وسكين كبير. انسويت كنقسم هادي هكا سور دو ياك. كنجي كنزول هاد لابارتي هادي حيت كتكون قاصحه. بون انا كنقول زعما دو فاصون انه كاينين اللي ما عارفينش حيت انا براسي ان سيغتان مومون ما كنتش عارفه. دونك بها جو مونطر. اي باغ لا سويت ملي كنبقى بديك السكين ولا جو برون ان غران كوتو واللي كنقطع من هنايا من الداخل. جو مونطر شتي كنجي هكا مع اي فوالا شتي من ها هو سي ايبر سامبل. شحال ديك كنبدا كنقطع بحال اللي كنقطع كامله وانا كنحاول ندور عليها. دابا هكا سي تري فاسيل. ديالنا هما هادو. جو فوز ايبارني ليتاب نتاع قليب داكشي كامل. جو بو فو دير كو كليت او موان واحد 5 ولا 6 وانا كنطيب. فوالا هذا الفطور. اي موا جادور لي فروي في الفطور سورتو الا كانوا دي زانانا. يومي Tu sais quoi? Tu m'as dit tu sais quoi que l'école c'est quand l'école? Lundi. Et qu'est-ce que tu montres? Montre-moi. Tu vas montrer Malak, un chef? Oui. Un chef? Waouh. Tu t'appelles comment toi? Tu smitek. Tu t'appelles comment? Malak. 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 انا مازال مش هكا مازاليش على ما صورتوش.
اون دي بريباراسيون اللي كندير ملي كنكون غادي نسافر مع شي تليفوني باسكو كانوا جوج حوايج اللي بالنسبه لي هادي دوفيس خاصني نديرها. الوغ هنايا حطيت فيو عندهم ايكول الجمعه اي ماردي لاندي سي فيري دونك درت يلاه دو تونو لإيناس اي مالك درت لها 3 او كاو ما بغاتش تلبس شي حاجه حيت هي مكسويه. اي بي فوالا دونك انا مازال لي غادي نجمع هنا داكشي ديالي اي اون فا بارتير. ديزون كو ما لقيتش الوقت مازال نزل مي سيغمون ملي غنوقف ولا ملي غيكون واحد لي زومبوتياج طوموبيلات واقفين ديك الساعات غادي هذا غادي ندير غير عكار اون فيت تو سامبلومون عكار وماسكارا اي سا ايفي. دابا نوريكم تو تالوغ ابخي. الوغ ايماجينيفو هادي تنيا تولو تو كونترول مع تسال و سو تري تري لوان زعما فريمون جو سي ميم با شحال عندي في التراجي زعما او موين عندي اونتر 1 اور و 1 اور 30. تعطلت باسكو خرجت ولقيت راسي نسيت ساكي لي فيه الباسبور. سا ماريف تو طون. ديك النوبه كنت بعثت الى فيديو في رمضان تي كنت غاديه بلا باسبور بلا طلامط اللي كنت غاديه نبدل بغيت. بي فوالا دونك دابا غادي نخدم هاد النهار سافا اتر جو في ترافاي توت لا جورني تو سامبلومون مي غنخرج ديريكسيون لايروبور. كما تبارك لكم معايا البارح واليوم. الوغ اون دي شوز اللي كنوجد نورمالمون ملي تكون غادي نسافر هكاك البنات اللي كنوجد لهم دي بات فرواد دي بات فرواد ça veut dire زعما لي بات وكنقطع فيهم مطيشه مايس كونكومبر بوافرون داكشي كامل. مي اوسي كندير لهم دي كريب ولا دي بانكيك اي ان كيك سي تو. افون جو فوزي بيان بلوس كو سلا كنطيب شي حويجه ولا هذاك مي بون مع مهدي تيبقاو عليه بابا ماكدو بابا هذا صافي. دونك ما داكشي ما كيتنكرش واخا كنضيع فيه الوقت وملي كتجي كتلقى داكشي كامل بقى هكاك وفسد دونك سا سا ريان زعما غير ضايع وصافي. دوكو هاد النوبه هادي ديجا بعدا ما وجدتش الماكله اي جو كونتي بريباري سا مي البارح عييت بحال شتي فريمون مع 11 ديال درت بوز وبديت المسلسل ديالي. سيغ نعس ما كملتوش مي فريمون لي شيري اليزي شوفوا الي ترو بيان فريمون قصه زوينه. اي هادي شحال ما عجبني شي مسلسل تركي من غير عروس اسطنبول كانت فريمون سي المسلسل اللي كنتفرج فيه وانا ما محتاجاش انني نزاب انني ندوز شي لقطات. هذا منه ديك المسلسل اللي بلان ديموسيون. Et puis voilà, هادشي اللي كاين. On se retrouve je sais pas فين on va se retrouver mais on va se retrouver ان شاء الله. هادي 5 وثلث ديريكسيون لايروبور. خرجت من الخدمه نستعند البنات درت لهم ان بوتي بيزو. بي فوالا المهم البارح قالت لي ايناس قالت لي مامون pourquoi tu pars et tu nous laisses de un parce que عندهم القرايه مي قلت لها parce que ma sœur a besoin de moi. قلت لها بحال انت ناول البارح اون فات والبارح ايناس غوتت على مالك. جات ايناس لبس لها والاخرى ما خلاتش قالت لها نو سي ا سا كو سا سير لي غروند سور سي ا سا كو سا سير لي سور سي بور سيدي اونتر elles. قلت لها écoute là moi aussi ma sœur a besoin de moi d'abord donc je vais partir aider ma sœur. قلت لها انت ان شاء الله quand tu seras grande et si chacune de vous كل وحده فيكم ساكنه في بلاد راه كل وحده فيكم ديك الساعه زعما si tu vois que Tina la grande ou ta petite sœur a besoin de toi ديك الساعه là tu ranges ta valise et tu laisses les enfants et tu pars chez ta sœur. المهم بقينا كنضحكوا كوم سا فوالا. المهم ايناس بقات عليا ماما ومالا قالت لي عاد دابا عاودني قلت لها عاوتاني مشيت بصح قلت لها اوغوفوار مع ديجا مالك وجدتها قبل وما عندهاش المشكل ادنى المشكل ما عندهاش. هادي قالت لي ماما tu vas partir قلت لها وي. قالت لي اوغوفوار قلت لي فازي جو في فيرمي لا بورت. كنت باغيه غير تشد مورايا الباب. بريف بي فوالا دونك ديريكسيون ان شاء الله المغرب. نتلاقاو دابا مع دي فلوق في المغرب. جو سي كو كيعجبوكم بزاف اي دو ما باغ جو في اسيي دو فيلم ان شاء الله حيت عندي فريمون راكم عارفين ان شاء الله مع لاكوشمون ومع داكشي كامل غادي يكون شويه تلفه اي سورتو مع كازا. Et puis voilà, je vous fais de gros bisous et هاد لا فيديو هادي بديناها البارح ستريسي مي دابا الحمد لله اون نيزال. ملي كيكونوا عندي بزاف نتاع المطارق في الراس والراس ما كيرتاحش كنبقى كنفكر. Et puis voilà, je vous fais de gros bisous, تهلاو في راسكم و prenez soin de vous, de vos sœurs, de votre famille et soyons les uns aux autres, la marche كنقولها les uns pour les autres. Oui.
حتى لاباري فوتو دابا ديشارجات الحمد لله اللي درتها دابا. بون جو في دو غرو بيزو. ما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو ليلى الزاوي اوفيسيال، غنخلي لكم هنايا غادي تشوفوه وتتبعوني فيه. اي موا جو في فريمون دينورم بيزو اي جو دي سلامه.